ورجعنا تاني بهاد الخبيزات زوينين ديال الدقيق الكامل مفندين في النخاله اللي كيجيو زوينين بزاف. في قصريه ولا في عجانه غديروا الكمية اللي بغيتو. اللي درتو ديال ال force غديروا النصف ديالها ديال الدقيق الكامل. غنديروا معلقه صغيرة ديال الملحه، معلقه صغيرة ديال السكر، معلقه كبيرة ديال الخميره ديال الخبز، وربع كاس ديال الزيت، وكتعجنوها بالماء دافي. صافي، عجينه عاديه، كدلكوها مزيان مزيان وصافي. مهم ما تقصحوش العجينه. وفي الاخر كنزيدو واحد معلقه كبيرة الزبدة وكتحاولوا تدخلوها مزيان باش تندمج في العجينة وصافي. من بعد كدهنوها هكا شوية بالزيت، كديروها في واحد بلاستيك غذائي. صافي، حتى كيخمر. صافي، كتخرجوها من البلاستيك، كتحاولوا تخرجوا منها les gaz، كديروا كويرات صغار وصافي. كتاخذوا كل كره كتغمسوها شوية في الماء عادي وكتفندوها هكا في النخاله رقيقه وصافي. كتستفوهم في اللاطه وكتخليهم يرتاحوا واحد 5 دقائق. من بعد كتقرصوهم، كتغطيوهم حتى كيخمروا المرة الثانية وكتدخلوهم الفران يطيبوا. وها هما كيفاش تشوف كيفاش تيجي كيشهي، كيجي زوين بزاف، رطب بنين، متشبعوش منه وصافي. جربوه الى عجبكم وما تنساوش ديروا الاشتراك وال like. صحة وراحه.